السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حيا الله جميع جنات العراق من الشمال للجنوب. واليوم حل علينا ضيف العزيز الغالي ابو حسون عدي التميمي. حبيبي ابو علي. وسهلا، شرفتنا الغالي. حبيبي ابو علي. حياك الله. والله انت اركان الفرج بعد ابو علي، انت الطيب. حياك الله. الخلوق. ويخليك. الذواق والجناي. طيب، والله انا شهادتي ليك مجروحه. الله يسلمك. رجال جناي ونعمه جناي، رجال صاحب ذوق وانتاج طيب بالهوايه، بصمة 100% انت. الله يحفظك. ذوق. نتعلم منك ابو حسين. والله ذواق وجناي، والله العظيم كامل المواصفات على قولتهم، مع احتراماتي لكل اخوتنا جناية بغداد والعاصمه، تحياتي وسلام لهم، محافظاتنا الحبيبة كلها. بس اليوم احنا كلمة حق يعني لازم واحد يحكيها. يعني هذا الزلمة جاي يبدع بالهوايه وجاي يقدم بصمة طيبة. انا اشكره يعني. الله يسلمك. انا أبو اشكر حسين، وأنا أشكرك. اشكرك على هاي الانتاج وهذا والله هاي الونسه الطيبة اللي جاي تمتعنا بها. الله يخليك. الله يديمك ان شاء أبو الله. حسين، الله يحفظك. يكثر من امثالك ويوفقك ان شاء الله، وفقكم اخواني الطيبين جميعا بدون استثناء، ومشكور يا ابو علي على الله يخليك ابو حسين، شرفتنا. وهذا الكلام شهادة لله اعتز به. شهادتي بيك مجروحة. وفخر لي اليوم وانا ابو حسين، شهادة لله انتم الناس الطيبة واللي ثبتوا بالهوايه وتعلمنا منكم الاقتناء والشيء الحلو والجنيان الصحيح، من يومكم تعلمنا. الله يرحمك يا ابو علي. اليوم الانسان يقلد. انت طيب. يقلد الزينة. انت طيب. فانت اليوم انا افتخر شهادة لله بكلامك هذا وبجلستك اليوم بداري. الله يعمر دارك. الله يسلمك ويحفظك ويخليك. ما قصرت يا ابو علي. الغالي ابو علي، اهلا حبيبي، وسهلا. سلام الإخوان. العزيز ابو حسين عدي التميمي المحترم. حبيبي ابو حسين. الشكر منا على هذه الزيارة الطيبة واجب. الراقية، الله واجب. شاهد افرحتنا. طيبين، نعم. واجب علينا ان نتلقاك فوق الملقى. لا، على انت رأسي. اهلا لها، الله شاهد. ان شاء الله انا اخوكم مو غريب ان شاء الله. الله يحفظك ويخليك. اي والله، ان شاء الله هاي بيوت بغداد كلها بيوتنا. ونعم من هاي البيوت وكل كلها. جناية بغداد اخوتنا وعزيزين علينا، ولو احنا يمكن ما اعتقد شفنا هسه اليوم احد، لانه صارت شوي ظروف وجبرتني انه انا امشي اروح من وقت، بس ان شاء الله ان جيات ان شاء الله، ولكم هم جيات بعد ديرتكم دياله، نتشرف إن شاء فيكم. الله. ومشكورين على حسن الضيافة اخوتنا جناية بغداد واركان ابو علي الفريجي الله يرحمه. والبتراني كرار. والنعم لك. مشكورين. طبعا نتشرف بكل جنات العراق بكل وقت وبكل زمان، وهاي بيوتنا مفتوحة، والغالي والحبيب ابو حسين طبعا شرف لنا الله وفخر اليوم من يدخل لديارنا ونتشرف به ويسمع حلالنا ويتمعن به ويحمده، هذا نعمه من رب العالمين، ونحمد الله ونشكره على كل انسان طيب عرفناه وتعلمنا من يمه الادب والجنيان والكلام الطيب. ربي يحفظكم ويسلمكم جميعا. حبيبي ابو حسين الغالي. شكرنا وتقديرنا للاخ الطيب ابو رضا اللامي، طبعا الغائب الحاضر، ان شاء الله خطيه يتواصل ويانا دائما، معذور انه هو ملتزم بشغل وبدوام خطيه، واحنا ما نريد نحرجه وهذا، فشكرنا وتقديرنا لك يا ابو رضا الغالي. والله والنعم من يمك، والنعم من الغالي والحبيب ابو رضا اخوي الغالي، ربي يسلمكم ويحفظكم، وتحياتي الى جميع جنات العراق.